تعمل نافذة السقف في السيارات الغير مجهزة بالنظام الذكي لدخول وتشغيل السيارة إذا كان مفتاح التشغيل في وضع ON. لفتح وإغلاق نافذة السقف، استعمل المفاتيح الموجودة في سقف السيارة. اضغط على أحد أطراف مفتاح نافذة السقف بخفة حتى يتوقف في المنتصف. تفتح نافذة السقف جزئياً لتخفيف صوت الهواء. اضغط على مفتاح نافذة السقف مرة ثانية لفتحها بالكامل. تفتح مظلة الشمس تلقائياً عند فتح نافذة السقف، كما أنه بإمكانك فتح مظلة الشمس وإغلاقها يدوياً. اضغط على مفتاح Close. تأكد من إغلاق فتحة السقف بالكامل. عند احتباس أي جسم في نافذة السقف عند إغلاقها، تتوقف النافذة مباشرة وتفتح جزئياً. قد لا تعمل وظيفة الحماية من الاحتباس عند تعرض جسم ما للاحتباس قبل انغلاق فتحة السقف مباشرة. لإمالة نافذة السقف للأعلى، اضغط على Up في المفتاح. ولإغلاقها، اضغط على Down. إذا عادت نافذة السقف لوضع الميلان للأعلى بعد إغلاقها، اتبع الخطوات التالية. اضغط على Down. ارفع إصبعك عن المفتاح، ثم اضغط عليه مطولاً مرة ثانية. تأكد من إغلاق نافذة السقف بالكامل، ثم ارفع إصبعك عن المفتاح. في حال إعادة فتح نافذة السقف بشكل تلقائي بعد إغلاقها، اتبع الخطوات التالية. اضغط على مفتاح Close. تأكد من إغلاق فتحة السقف بالكامل، ثم ارفع إصبعك عن المفتاح. هناك تعليمات هامة يجب مراعاتها عند التعامل مع نافذة السقف. عند نسيان نافذة السقف مفتوحة، يتم إصدار صوت تنبيهي. في حال رفع إصبعك عن المفتاح في وقت غير مناسب، سيتوجب عليك إعادة تنفيذ العملية مرة ثانية من البداية. لا تسمح لأي راكب بإخراج يده أو رأسه من السيارة أثناء تحركها. لا تسمح لأي راكب بالجلوس أو الوقوف على نافذة السقف. السائق هو وحده المسؤول عن فتح وإغلاق نافذة السقف. لا تسمح للأطفال باللعب بنافذة السقف منعاً للتشغيل الغير مقصود.